الوجه كيفاش كيتنقى. شوف، غادي نشارك معكم واحد الماسك تنديرو واعر، حيد ليا كاع الحرق ديال الشمس اختي، تماره ديال البحر، ديال la piscine، المهم ديال الصيف، تيصفي الوجه وكينقيه. شاركت معكم البنات الزيت ديال الشعر، غتلقاوه في فيديو اللي قبل من هذا. غادي نجمع شعري اختي، وهنا يا اختي زيف حياتي في الدمه. اول حاجة غادي نقي وجهي. الوجه ضروري خصو يتغسل ويتفرك، وغادي نقية بواحد ال gommage اللي واعر الصراحه، اللي هو هذا، غتشوفوا بعينيكم، كيحيد ليا كاع ديك الجلد الميت من وجهي. مهم تيفرك. هذا Korean skin care من دكتور ميلاكسين، واعر صراحه، غتشوفوا بعينيكم، كيدير واحد الطبقة بحال تقولي له وسخ خارج ليك اختي. شوفي كيفاش كيفرك الوجه، كيحيد لك داك الجلد الميت، هو اللي كيدير هاد، ماشي الوجه ديالك اللي كيخرج هذا، باش نكون واضحة معكم. تيجر لك كاع الجلد الميت من وجهك، تيجر les points noirs، تيجر كل شيء، كيولي الوجه نقي ديال بصح. شوفوا كيفاش كيخلي الوجه، كيفاش كينقيه، صراحة واعر. راه هو هذا، غادي تلقاوه في العربه. دابا باش زوينة البنات، كينقي لك وجهك وكيخليه ميدم جميع انواع البشره. هذا ما كينشفش لك الوجه، بحال كتبقاي وجهك بحال داهناه بشي كريم. الخلطة، اول مكون غادي نستعمل هنا اشنو مجموع هنا، كنت شاركت معكم واحد الفيديو، هذا راه ما خصوش يخطاك، هذا خصو يبقى عندك في الدار، هاد الخلطة ديما خاصها تكون عندك. هنا كاين الحمص، شوفوا انا دايرة في قريعه وكاتبه فيها زعما، كاين الحمص، كاين الفول، كاين الحلبه، كاين الروز، كاين النشا، وكاين حتى الشوفان. هادي راه ما كتخطانيش، دائما كنستعملهم، ديما استعملوها، دابا كتصفي الوجه، كتحيد حتى الكلف، كتحيد بزاف ديال المشاكل. المهم غادي نستعمل واحد المعلقة من هاد الخلطة هادي، غادي ناخذ هكا. المهم غادي تاخدي القياس ديالك، حطي واحد المعلقة هنا. هذا شوفوا البنات، هذا العرعار، العرعار زوين للوجه بزاف، كينقي كينقي. كانوا تيديروا خواتاتي شحال هادي العرعار الوجه، لانه زوين بزاف، تيصفي الوجه وتينقيه، تينقيه، تيخلي لك وجهك نقي. غادي نزيدو على هاد الخلطة هادي، نزيد عليه قطرات من الحامض. اللي عندك حساسية من الحامض ما ديريش. المهم الا بغيتي تشاركي معايا اختي هاد الوصفه، انا كنشارك معكم وانتم البنات الا بغيتو بطبيعة الحال. شوفوا، كندير شوية الحامض، انا الحامض ما تيدير ليا والو. الا انت اختي عندك حساسية وبغيتي تشاركي معايا، بغيتي ديري معايا هاد الوصفه، ما ديريش الحامض، تقدري تستغني عليه ولا ديري في بلاصتو الليمون، البرتقال. هادشي غادي نخلطو بدانون مسوس، عينك ميزانك، حتى يولي الخليط يعني واحد تقريبا واحد المعلقة بحال هكاك، حتى كيولي الخليط كريمي. عندي هنا واحد الكبسولة ديال فيتامين E، اختياريه، بغيتي ديريها ديريها، ما بغيتيش، ولكن كنصحكم انا تاخذوهم وتخليوهم عندكم، فين ما ديري شي ماسك ديري فيها كبسولة ديال فيتامين E. الماسك زوين بزاف، لا عندك وليداتك عندهم حب شباب، الا عندك الحبوب ديريه، راه زوين، راه تيكرم هذاك الحبوب وما تيبقاش، كيمشي، وحتى les traces مع الوقت ومع المداومة ما كيبقاوش. ضروري البنات كيف ما قلت لكم تنقي وجهك، نقي وجهك بالجل اللي عندك، باي صابون، المهم وجهك يكون نقي عاد تحطي الماسك. ومن الاحسن الا درتيه في الليل يكون احسن. دابا ها نتوما البنات كيكون بحال هكا، شوف شفتوا، ما كيكونش ثقيل، خاصو يكون هكا كريمي. تقريبا واحد نص ساعة حتى كينشف مزيان، خليوه ينشف، خليوه ينشف مزيان. ما كان الليل، الا درتيه في الليل من الاحسن، باش الوجه ديالك من بعد فاش كتنقيه وكتساليه، كديري الترطيب ديالك، كتمشي ترتاحي اختي، الوجه كيرتاح، كيصبح الوجه نقي كيشعل. يدك اختي تا هما ما تنسايهمش، ندير واحد شوية داكشي اللي بقى ليا نديرو في ايدي غير من هنا، ونخليه يحيد لينا اختي الحراق ديال اليدين حتى هما، واليديات حتى هما يوليو اختي. حنا اليدين هما اللي تياكلوا الشحط ديال الماعن وديال جافيل وديال الشقاو. البنات الوجه كيفاش كيتنقى، شوف.